أنا لين، أنا من سوريا. يعني احنا تعذبنا كثير بصراحة، ومو بس احنا، كل الشعب السوري. بابا قبل 5 أشهر طلع وتركنا احنا، اضطرينا كمان انه نطلع نحن بنفس الطريقة، طلعنا بالبحر، حاولنا كثير انه نضل صامدين بس ما قدرنا. وقت كنا في البحر كنا خايفين جدا، يعني كنا نشوف كيف اللي بيغرقوا واللي بيرجعوا، بس الحمد لله وصلنا بخير على اليونان. باليونان لقينا كثير ناس مناح على الشاطئ، كان الكل بيستنانا، يعني الصليب الأحمر ومن كل الدول بيساعدونا، قدموا لنا المساعدة وحمونا، نشكرهم كثير يعني الحمد لله. ويعني وكملنا طريقنا احنا هيك تهريب. يعني أنا بحياتي ما تخيلت إنه ممكن هيك يصير، يعني نترك بلدنا بهذا الشكل ونطلع. يعني احنا سافرنا هيك تهريب، هو صعب جدا، بس نحن كنا قدرانين نمسك القوة. ما أنا مسكت إيدي وإيد ماما وأختي الصغيرة وطلعنا. بتمنى إنه ما يصير بأي دولة بالعالم مثل اللي صار فينا إحنا. بتمنى إنه تخلص الحرب ونرجع لبلدنا. بتمنى ولا دولة بالعالم يصير فيها مثل ما إحنا صار فينا، عن جد. بطلب من رب العالمين. إحنا كل يوم بنصلي وبندعي عشان الله ينصرنا على الظلم والشيء اللي صار عنا، هو شيء كبير كتير، وبتمنى إنه ما يتكرر بالبشرية مرة تانية. وإحنا هلأ بالطريق يعني عم ننتظر لأنه وصلنا عند بابا. أنا كتير مشتاقة لبابا، صار لي 5 أشهر ما شفته، ومشتاقة لأختي وأخي اللي سبقونا. بتمنى إنه نطلع ونشوفهم بخير ونكمل طريقنا أنا وأختي، وإحنا طالعين عشان الحياة، عشان نعيش، عشان ندرس. أنا بدي أدرس وبدي أتعلم منيح، وبدي أرجع أبني وطني إن شاء الله وقت أكبر. بدي أرجع أبني أنا وأخواتي وأهلي، وبس هيك. شكرا.